عليكم متتبعين، مشكور كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في احسن الظروف والاحوال. كما كتشوفوا انا عندي الحرير مفتول على جوج شهرات، وعندي العقيق المهرس كما كتشوفوا. درت الغرزه، هذا هو العقيق اللي غادي نخدم به. عندي جوج الوان، الصفر وهذا الذهبي كما كتشوفوا. بسم الله على بركة الله غادي ندير الغرزه. درت العقيقة في الخيط ورديت الغرزه مع الجنب، وغادي نولي ندخل ابره عفوا في نفس العقيقة، نحاولوا نزيروها شوية. جاتني مرخيه انا نعاودها. كما كتشوفوا هذه هي الطريقة الصحيحة. هذيك جاتني شوية مرخيه، هكذا كنديروا لها بهذا الشكل، كنرجع في العقيقة. الحرير دائما يكون على جوج شعرات باش نعاودو ندبلو الخدمة. الا درناه الحرير ثلاثة ما غاديش يدخلنا في داك العقيق. غادي نولي عاوتاني نركب جوج عقيقات في الابره، وغادي نرد الغرزه لتحت. ونولي نضرب الابره في داك جوج عقيقات ونطلعها للفوق بحال نضرب الخدمة. دابا غادي ندير ثلاثة ديال العقيقات. ونرد الخدمة لتحت في الثوب وما نبعدش بزاف، بحال غادي نخدمو الرنده او الحبيب، والخدمة ما تكونش مبعده ما بين وبين. كنحاولوا ندفعوا العقيق للخدمة للجهة اللي فيها هذا باش نعوضوا الخيط، ونردوا الابره في داك العقيق بهذه الطريقة على هذا الشكل. هاد الخدمة راه زوينة، واللي بغات ديرها في شي جلابه ولا شي قفطان كتجي زوينة، طريقه جديدة. دابا رديت غير جوج، يمكن لكم تكبروا. درت جوج عقيقات ونرد فيهم الخدمة. ونولي ندير عقيقة وحده، ونولي نرد على الثوب. ونرد الغرزه في داك العقيقة، ورجع عندي الخيط من الفوق، ونولي نضربوه على شكل حبكة بحال هاد الطريقة كما كتشوفوا. غادي نجي حدا داك الحبكة وغادي ندير الغرزه هكا حبكة واحدة اخرى بحال هاد الشكل، نضرب في الجنيب ديال داك الخيط وندور عليه ثلاثة ديال الدورات، ونرد الابره في الجنب، ندير شويكه، ونولي عاوتاني نضرب في الثوب، نولي ندير بحال الطريقة هذه اللي شفتوها، وندير تدريسه عادية كما شفتوا، ونولي ندير لها تغليفه، كنغلفها بثلاثة ديال الضربات كما كتشوفوا، وكنولي كنضرب في الجنب ديالها واحد الحبكة. كندير حبكة، عاد كندير غرزه ديال كنرد فيها العقيقة، ونولي نرد في داك العين ديال العقيقة من الفوق. دابا غادي ندير جوج حبات ديال العقيق، كما كتشوفوا غادي نرد في نفس العقيق. كتشوفوا دابا غادي ندير 3 ديال العقيقات. كنتمنى الخدمة تنال الاعجاب ديالكم، كنتمنىكم تبارطاجيو الفيديو مع الاحباب والاصدقاء باش يوصلكم، ديروا لي اشتراك باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. انا فيما كتكون شي حاجة زوينة كنشاركها مع الاخوات. كنتمنى ان شاء الله يا ربي ديروا التطبيق ديال الخدمة، تبداو الفيديو من الاول حتى للتالي. واخا اللي ما كيعرفش يخدم الرنده راه الا تبعتوا الطريقة من الاول حتى للاخوات المبتدئات راه تبارك الله والله تتصوبوها، انا متاكدة تصوبوها ان شاء الله. تبداو الطريقة من الاول حتى وتخدموا، الا ما تصوبتلكمش ولي تحلوا ولي تعاودوا، وحتى واحد ما خلق معلم، كمال لله سبحانه وتعالى. كما كتشوفوا ها نتوما عاوتاني ندير عقيقة وحده. ضروري نتعلموا نصوبوا الحاجة ونولي نعاودوا حتى كنتعلموا من اخطائنا نتعلم صوابنا ان شاء الله يا ربي. اللي بغات تعلم الف مرحبا، تبع معايا الدروس، واللي بغات شي حاجة شي اسئلة وشي حاجة تخليها ليا في التعاليق ونرد على الاخوات اللي سولتني على شي حاجة، الف مرحبا. كما كتشوفوا درت شويكه، درت حلقة ودرت شويكه، وانا كندير الشوكة الثانية، غادي ندير الثالثة في اللي كنجمعوا بها باش تعطيني شكل تضريسه عادية. دابا كنغلف، انا خدمتي بطريقة هكا كندور على الابره، نتوما خدموا بطريقتكم العادية. كما كتشوفوا بحال هكا ندور في الجنب، نجي حداها وندير عاوتاني نفس الغرزه. وسمحوا لنا على هاد الضجيج، راه الهضرة جاية من الشارع، حنا ساكنين قدام السويقه ولا marché ولا المهم السوق عادي وصافي. كما كتشوفوا غنرد في الغرزه، دابا غادي نركب جوج عقيقات. تسمعوا العصافير ديالي اللي مربيهم كيغوتوا كيديروا هذا الصوت، كيعجبني في الصباح ملي كيشوفوني خصهم ياكلوا كيبقاو يغوتوا بحال هكا حتى كنعطيهم ياكلوا. ساعات مساكن ولدوا وكبروا لهم شوية وماتوا. بقى غير وحيد. دابا بناتي تولفوا بيهم وكبروا ورجعوا زوينين، واحد الالوان زوينين. هاد ال perruches اللي مربياهم، مربيه ذكر وانثى، ولدنا تبارك الله 5 وماتوا لنا بقى غير واحد. ايوا وقف دابا البنيتات كيبكيو عليهم، وواحد كيضربوا عليه بجوج بيهم، اخرى كتقول لها ديالي اخرى ديالي. كيعجبني غير الصوت ديالهم كيصبحوا كيغوتوا هكا. هاد التغريدة د العصافير زوينة. كما كتشوفوا انا درت 3 ديال العقيقات في الوسط، وغادي عاوتاني انا رجعت فيهم، غادي نضرب عاوتاني 2 ديال العقيقات في الابره ونرد الغرزه للثوب. هذه هي الطريقة اللي كنمشيو بها، الطريقة السهلة. كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يا ربي ما يبقاش واقف عندكم، الله يجازيكم بخير، الله يكثر خيركم حتى على التعليق ديالكم الزوينة. وكنشكر الاخوات اللي كيدخلوا عندي وكيسولوا فيا وكيديروا لي j'aime وكيبارطاجيو لي فيديو. كنشكر حتى اللي ما كيبارطاجيش وكيدخل وكيتفرج وما كيدير والو. كما كتشوفوا هذه الطريقة كتجي رائعة. كما كتشوفوا هذا العقد الذهبي ديالي اللي غادي ندير، غادي ندوزو من الفوق. طريقه زوينة وعجبتني وبغيت نشاركها معكم الاخوات. كنجي الجنب كندير عقيقة، كنرد الحبكة ما بين عقيقة وعقيقه، كندير حبه من الفوق بحال ندوزو شويكات. عاوتاني كنرد وحده هكذا ما بين حبه والحبه. يمكن لكم تخدموا بلون واحد، يمكن لكم ديروا جوج الوان، جوج الوان تما كيجي باين مزيون. هانتوما ملي وصلت لتحت دابا غادي ندوز الحرير من تحت، نضرب في الجنيبه ديال داك الدريس، ديك التدريسه، ونجي للجنب ديالها الاخر وندوز الخيط من تحت، ندوزو على طريقه حبكة، ما كيجيش باين كاع، كيجي زويون. ونضرب عاوتاني في داك الجنب هادي وندير عقيقة. هانتوما تشوفوا الطريقة ديالو، كيجي بحال الوجه بحال الظهر، كيجي رائع ما نقولكمش. دابا عاوتاني غادي ندير عقيقة مذهبه، هانتوما تشوفوا هذا العقيق راه مزيان باش ما تحاشموش مع الناس. من تبغيو تخدموا شي حاجة للناس ولا ليكم، ديروا شي حاجة اللي تكون زوينة. الانسان كيضرب تماره يخدم شي حاجة اللي زوينة تبقى qualité. راه كيجيونا العقيق الحبات متقادين، كنمشيو نيشان نفس اللي في العقيقة الاولى، لا في التدريسه الاولى، نفس اللي كاين في التدريسه الثانية. غنمشيو عاوتاني للجنيب ديال داك المغلفه وندوز من موراها، نضرب في الجنيب ديالها بحال شكل حبكة، ندير عاوتاني غريزة في الجنب كنرتقها وندوز هكا كنعمر. ندير وحده اخرى. هذه الرابعة، نزيد الخامسة هي هذه، ندير حبيكه في الجنيب. كل تدريسه فيها 5 ديال الحبات من الفوق، في داك اللون الذهبي اللي كاينين من الفوق. المهم كيمشي بالترتيب، يمشي مقاد. بعد ما بقى لي ديك الحرير انا مشيت به لداك التغليفه اللي مع الجنب الدرس المغلف، كملت به ديك الحبة حيت الخيط سالا لي فيها الحرير. نكملها باش نوريكم الطريقة النهائية ديالو. هانتوما تشوفوا هذه هي الطريقة ديالو. كنتمنى ان شاء الله الى الاعجاب ديالكم، كنتمنىكم تبارطاجيو الفيديو مع الاحباب والاصدقاء. كما كتشوفوا هذا هو الطريقة النهائية ديالو. هو كيبان لكم بحال لي موف مفتوح مغلوق، ما باينش كاع اللون ديالو، كيبان بحال gris. المهم انا هذا هو اللون الحقيقي ديالو كما كتشوفوا، وهذا الشكل ديالو بلا تحديد لا والو، كيجي بحال الوجه بحال الظهر. حتى داك الخيط اللي كندوزو ما بين هذيك الشوكة والتدريسه ما كيجيش كاع باين، كتجي الخدمة رائعة. وتبارك الله عليكم، وما تنساونيش هاد الخوت، والله يجازيكم بخير. شكرا لكم بزاف بزاف على التعاليق ديالكم الاخوان الجداد والقدام، والله يجازيكم بخير. يا لالا وصلت على.